بسم الله الرحمن الرحيم. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال محمد: القسطاس العدل بالرومية. ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل. وأما القاسط فهو الجائر أو بالرومية. ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل. وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال حدثنا محمد بن أشكابة أحمد بن أشكابة قال حدثنا